أم ثريا، أهلا وسهلا. دايرة لاباس عليك؟ السلام عافية. سوريا اختي. بغيت نقول لك يا دكتورة، البارح درت ديك اسمو ديال الشخير. النتائج بداو كيبانو. درتها قلت وصيت ولادي قلت لهم ها انتم الا نعست شوفوني السعودية. واش باقا تنشط. قال السعودية. قال لي ولدي علاش يا ماما؟ قلت لها انت راه درت هذيك الدكتوره قالت لنا ديروا سميتو راه درتو وهانتم على السعوديه حيت تيبقاو سهرانين. قلت لهم على السعوديه وانا تنشخر. والصباح منين فقت قلت لولدي قال لي والله ماما ما سمعتك. برافو برافو برافو. مع انا ولادي تيكونوا ناعسين وتيسمعوا الشخير ديالي. والبارح قلت لهم ها انتم على السعوديه واش باقي؟ وقال لي والله ماما ما سمعناك. قلت له شكرا دكتوره. الله راه يجازيك علاج، راه المعجزة. علاج المعجزة، وياه عرفتي تصوري راه الناس حيدوا الماسك ديال الشخير، حيدوه حيدوه. وعرفتي تنحس منين درت تنحس بالنفس الانف تنفس ديالي كيولي عندك بحال خارج منه البرد. اه والله اه العظيم الانف ديالي كيتحل خارج لك منه الجيوب بحال الأنفية. اييه اييه دكتور. والله الا حسيت المناخير ديالي محلولين بحال خرج منهم البرد. وشكرا سبحان دكتور، الله. جزاك الله الله خير. يبارك. استمري استمري، غتعالج لك العديد من الأمراض، استمري. واخد واخا دكتورة، شكرا بارك الله فيك. العفو الله العفو، شكرا يخطيك. على الشهادة ديالك. وحنا منك تنتعالجوا في الحقيقة بزاف د الحوايج تعالجنا منهم من حيت الطاقات كنحبكم، هذاك من الشيء علاش حيت الشكرات. كنحبكم. الحمد لله من حيت الشكرات كنحبكم. اللي درنا معاك، من التسبيح، من كل شيء زعما الصراحة. الحمد لله، الحمد أم ثريا لله. راه من المستفيدات، أم ثريا راه من الحمد المستفيدات. لله دكتورة بارك الله فيك. الله بصحتك يخطيك. يا حبيبتي، بصحتك. شتي اللي كيبقاو معايا القلب ديالهم نقي، اللي كيبقاو معايا والله العظيم راه القلب حسيت ديالهم نقي. بالراحة النفسية ديالي، حسيت بها مزيان. حيت كانت عندي بحال واحد العقدة عندي في قلبي، تنبغي نخرج شي اه حاجة ما تنقدرش. دابا وليت تنخرج لبنادم نيشان. شفتوا الناس. والله العظيم وليت تنخرج لبنادم نيشان، الحاجة اللي ما الناس عجبتنيش كيقولوا هكا. نيشان. فوالا عرفتي انت، راح انت مشيتي معنا من الشاكره الاولى حتى الروحانيات. لان فاش من كنبداو في دكتورة الشاكره والله العظيم. ديال هذا اللون هذا، هي ديال الغده الدرقيه. حيت كيكون عندنا الكتم، كتكون هي بلوك. من كنفعلوا آه. الشاكرات الحلق كنولوا نهضروا في وجه بنادم، كنولوا نخرجوا عينينا حتى لهنا. والله الا كنت ما تنقدرش نخرج الهضره ديالي. تا ولادي يحسوا بيا تيقول يا ماما شكون وليتي ما بقيتيش كي كنتي، وليتي تخرجي نيشان. برافو عليك قلت له برافو. الحمد لله. والله العظيم دكتورة شكرا عقلتوا بارك من الله فيك، كتبت الله عليك. ينور.